السلام عليكم، يا مساء الورد. معاكم علي عبد العزيز وحلقة جديدة من سلسلة برشامة الساحل. النهارده هنتكلم عن مشروع سيزر لشركة سودك ومالكها الدار الإماراتية، وشركة ليها سابقة أعمال في كل حتة في مصر، وتعد من أفضل 3 مطورين بيقدموا جودة في السوق المصري. المشروع موجود في كيلو 202 في أحلى منطقة كبحر في راس الحكمة. المنطقة دي هي أفضل جودة بحر في راس الحكمة، وبتحتاج شغل من مطور بسيط جدا. وطبعا كل ما تقرب لمثلث راس الحكمة أنت المستفيد بسبب الخدمات اللي هتكون موجودة في المدينة. المرحلة المطروحة في المشروع استلام لغاية 4 سنوات متشطب بالكامل بالتكييفات. سعر ال3 غرف بيبدأ من 28 مليون والفيلل 38 مليون، وبتتقسط على 8 سنوات. مميزات المشروع: أول حاجة لازم تتذكر هي الشركة ولا غلطة ولا تأخيرات ولا جودة غير واضحة ولا أي حاجة ممكن تعيب الشركة من أي اتجاه. المشروع بقى نفسه في لوكيشن تحفة في راس الحكمة، البحر فيه هادي وبيحتاج شغل قليل جدا. كمان تفاصيل بقى المشروع نفسه: المشروع ده أيقونة سودك في الساحل، وأعلى مشروع كاتيجوري وكوميونتي في الثلاثة. الكوميونتي فيها عالي قوي قوي لأنه كله فيلات. حتى مرحلة ذا هاوسز دي أصلا الشاليهات فيها عبارة عن فيلا ستاندالون. حتى مرحلة ذا هاوسز دي أصلا هي عبارة عن فيلا ستاندالون مقسومة دور أرضي شاليه وأول بروف شاليه تاني، يعني أعلى من السينيور والجونيور شاليه بتاع شركات تانية اللي بيكون فيه 4 شاليهات في المبنى. المشروع ده أو المرحلة دي المبنى ده فيه شاليهين فقط. المشروع عرض الشط فيه 1200 متر، منه 800 متر خليج اصلا، يعني كانه لاجون بس بحر، وكمان زايد عليه 200 متر لسان جوه البحر. كل ده على عدد وحدات 900 وحده بالوحدات اللي زادت. انت متخيل الكثافه عامله ازاي؟ غير كل ده المشروع نفسه ممكن الماستر بلان بتاعته عاديه شويه، لكن المرحله اللي نازله مميزه جدا كشكل، والكثافه فيها قليله جدا، والخدمات في المشروع ده حدث ولا حرج، والناس هتكسب فيه بطرق مهوله عشان هو من اميز المشاريع في الساحل. عيوب المشروع، وانا اسف لو هقول عيوب: البيمنت بلان ممكن تكون مضغوطه شويه على عدد سنين الاستلام. المرحله اللي نازله نفسها هي ابعد حاجه عن البحر، بس ابعد حاجه دي برضو على بعد 700 متر. يعني انا مش عارف اقول ايه بصراحه، يعني انا بحاول اطلع عيوب. يعني حتى موضوع البيمنت بلان ده هم حلوه. يمكن العيب الوحيد ان السلكشن فيه عالي شويه، بس ده في ناس هتشوفه ميزه اصلا. عشان كل ده انا هدي المشروع ده 95 من 100، وهنصح بيه حد عايز فيلا او شاليه مميز مع مطور كبير وكوميونتي عالي. وده فعلا من اميز مشاريع الساحل، وفي ناس هتشوفه الاميز كمان واقدر اتفهم. انا علي عبد العزيز، وفعل الجرس واعمل لايك وسبسكرايب عشان يوصل لك كل جديد في اهم السلسله هتفيدك الصيف.